سقطت طائرة هواة مسيرة في قضاء القرمة بمحافظة الأنبار من دون وقوع أي أضرار. وقالت قيادة العمليات المشتركة إن طائرة مسيرة صغيرة جدا سقطت في قضاء القرمة ولم تكن تحمل أي مواد متفجرة، مشيرة إلى أن هذا النوع من الطائرات لا يتجاوز مداها 100 أو 750 مترا، وهي سريعة الاحتراق عند ارتفاع درجات الحرارة. في غضون ذلك ذكر تقرير فني جرى الاطلاع عليه أن مدى الطائرة المسيرة 500 متر فقط، وهي من نوع ماتريك أو فانتوم، وهي صينية الصنع وتستخدم عادة للألعاب أو للتصوير. واستبعدت مصادر مطلعة أن يكون هناك استهداف لأي شخص سياسي، وأن كل ما يتردد حول هذا الأمر قد يهدف لتحويل الأنظار عن قضايا أخرى.